الفنانة الجزائرية سهيلة معلم تقصف مسلسل المهاجر لرضا سيتي سيز، وهذا ما كتبته على خاصية الستوري عبر حسابها على الانستغرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الفلاون، مرحبا بكم مع إلياس. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس هكذا باش تتوصلوا بكل جديد. ادعمونا بزر لايك واعطونا آرائكم عبر ميزة التعليقات. نروح مباشرة نقرأ الستوري اللي كتبتها الممثلة الجزائرية سهيلة معلم، وقام أيضا بنشرها المنتج الجزائري رضا سيتي سيز منتج مسلسل المهاجر، حيث كتبت سهيلة معلم: في مسلسل المهاجر لم يكن حضور الفنان محمد خاساني مجرد دور عابر في قصة درامية، بل كانت تجربة إنسانية كاملة تلامس القلب قبل العقل. أداؤه كان صادقا إلى حد جعلنا ننسى أننا نشاهد تمثيلا في ملامحه، في صمته، وفي تلك النظرات التي تختصر ألف كلمة. كان هناك ألم حقيقي وصدق نادر لا يستطيع أن يقدمه إلا فنان يعيش الشخصية بكل تفاصيلها. في كل مشهد ظهر فيه شعرنا بثقل الحكاية وبعمق المعاناة التي يحملها في قلبه. لم يكن مجرد شخصية على الشاشة، بل كان إنسانا يشبه الكثيرين منا، يحمل أحلاما وكسورا وذكريات. لقد أثبت من خلال هذا العمل أن التمثيل الحقيقي لا يقاس بكثرة الكلام، بل بصدق الإحساس. لقد جعلنا نتعاطف ونتألم في نفس الوقت. تحية وتقدير كبير لك يا فنان. استطعت أن تترك أثرا عميقا في قلوب المشاهدين. منحت لمسلسل المهاجر روحا خاصة ستظل في الذاكرة. شكرا محمد، شكرا رضا، لقد جعلتنا نفكر في قصص الهجرة وما تحمله من تضحية وصراع وأمل. شكرا لجميع طاقم العمل. هذا الذي كتبته الفنانة الجزائرية سهيلة معلم عبر خاصية الستوري على حسابها الخاص على انستغرام. وقام المنتج الجزائري رضا سيتيسيز بنشره أيضا على ستوري على حسابه الخاص على الانستغرام. من ستوري سهيلة معلم نرى أن سهيلة معلم قدمت ثناء وشكرا لصديقها الفنان محمد خاساني، وختمتها في الأخير بشكر منتج العمل وهو رضا سيتيسيز. رأيكم في كلام سهيلة معلم؟ وهل تشوفوا أنه محمد خاساني نجح في دوره في المسلسل في دور دريس ولا لا؟ أراءكم في التعليقات. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.